قول لي بلي جاز عندنا المغرب. 9 تاع الليل. 9 تاع 10 تاع الليل، 10 غير 4 دقائق. ما على باليش حبيبي، انا مازال ما عشت الحلم الامريكي. شكيب، تامر. لا لا. تقدر تجي شيخ تعيش هنايا. ما دام انت تقدر تعيش تما، من باب اولى انا نعيش تما. لا لا، فهمني، انت عندك الفكرة تاع تعيش برا الجزائر؟ لا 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 لا، انا في صمامو بزاف تامر. مستعرب بك. وشتك خطره قلت لهم ماشي مستعرب بك. شتك خطره قلت لهم تعيش في بلاد الكفر ماشي مليحة وحرام. هذوك اللي هذاك تخبى الخوف بهم برك، ديالهم. انا ما نقدرش نبعد على يما هذا ما كان. مليح والله غير بصح مليحة زاك، والله ما تقولها. مسلمين هنا شغل vrai شواكر، vrai بقدرهم في امريكان، vrai بقدرهم. تما. ما كاش اللي يدور بهم كاع، والله ما كاش. قوة قوة كبيره، ما كاش اللي يدور بهم كاع، ما كاش واحد يدور بمسلم. نعطيك State من state، state من state. كاع، شوف درت ربعه les states كيف كيف، مسلمين بقدرهم وين تروح، بالعكس عندهم business. انا راني سامع حاجة واحدة اخرى، راني سامع باللي كاين state زعما ميشيغان اللي فيها واقيل بزاف ماشي مسلمين. فيها بزاف العرب ماشي المسلمين. ما حيكونوا مسلمين على الارجح. اللبنانيين في العشرة نلقى راح واحد يكونوا مسلم. اللبنانيين كاع تما، العرب اغلب العرب مسلمين. اكثر جالية عربية كاينه في امريكا هي لبنان. Ah bon؟ اه. ايه، تما عندك الحق. كاينه عفسه تاني. انا سامع عفسه، ما على باليش est-ce que كاين منها، سامع باللي السيقليه كاين بزاف، هما اقدم فكرة جزائرية في الامريكان هما تاع السيقل. ها والله هذه ما على بالي. يا خو اسمح لي، هاد الفكرة تابوردات عندي في ال live، وانا في الاول شغل استغربت، ما طلعوا بزاف ناس قال لك ايه زعما هم سيق سيق، وانا قلت سيق. نقول لك شكون السيق شفتهم هما بزاف، نقول لك شكون شفتهم بزاف في امريكان. يا خو les Algériens تاع السيق، السيقليه هما اللي كاين بزاف، السيق هذه شكل ما معسكر ياك تعرفهاش. ولا شكون؟ ايه، السيق معسكر. هما السيك. صح شاكيب صح، انا كي سمعت الفكرة نقول لك المرة شكون الاولى شفت صح. بزاف، نقول لك شكون شفت بزاف، الشلفه وبومرداس كاين بزاف يا وال troisième خو اسمح لي، الفكرة المدية تاني، الجزائرية اسمع. الاولى. المديه تاني بقوه، المديه تروح لبنسلفانيا فيلي كاع المديه تحسبك في شاكيب المدية. ما فهمتنيش شاكيب وتامر، الفكرة اللي راحوا تما الوالا ومعرقين تما هما السيقليه. OK. هكذا خوتي. ما طحتش فيهم بصح كيما قال لك يمكن. زعما الالمان تيارت فيها تيارتيه بزاف السيق، ام قال لك voilà السيق كاع ما يقول لك السيق، السيقليه من البكري. من بالك دوك يكومونتيو عندك العباد يقول لك بلي صح فكره، قلت لك انا نعرفها في ال live، انا هاد العفسة حلبوني فيها هم في يقولوا ال live. لي بصح زاكو، هم يقولوا لي بصح انا ما طحتش فيهم بزاف، فاهم؟ صراحة انا طحت في الجزائر، شوف الجزائر ما طحتش في عباد كاينين بزاف، كاينين شغل يا صبر تلقى نابوني عيسى دقيقة. كاين ولايات زاكو. تنسى باللي كاينين في الجزائر تلقاهم كاينين هنايا عباد من تماك في امريكا. السيق les anciens صح، وشنو السيق؟ السيق بلاصة في معسكر حبيبي. انا نقول لك خويا نيويورك ثاني ما على باليش، mais او يقول لك باللي ما على باليش، انا عندي اصدقاء في الامريكان، ثامر واحد منهم. عزيز. ما حكاو لي باللي زعما ميشيغان هي اللي زعما شغل تقدر تقيم دينك à l'aise. تكساس ثاني. او لا لا، هنايا نديك لواحد الجامع، دوك هنا نمشي 5 دقائق نديك الجامع تشوفو تحير. تكساس كبير. كاثوليك. كبير. بزاف تماما، non؟ نيويورك non، كاين جامع في كاثوليك. نيويورك استوريا يرفع فيه الاذان تكون ماشي. علاه ايجل، علاه نور، علاه wrong، ما كاش منها العفسة هذه ايجل. سمعتني الشيخ، نيويورك سيتي كاين بلاصة استوريا وين كاين جزائريين، تكون ماشي بالطوموبيل حق العصر ولا الظهر تسمع الاذان الله اكبر، شغل في الجزائر. الا أقسم سمعت بالله. الاذان شغل خلاص تقدر لا لا تقيم دينك. والله انا نهار سمعت الأذان. ما فهمتش، رحت نعطيك وين يسكن لقمان ديزاد، نهار رحت عنده تلاقيته تما كنت ماشي رايحين نفطروا نسمع في الاذان، قلت له، قال لي هذا اكبر جامع هنايا وكبير، صح جامع كبير بزاف، كاين تاع النساك فاهم كيما تاع الجزائر l'Europe كبير. impossible تسمع الاذان. وين جاي، وين جاي وماشي جاي، قال زعما في قلب نيويورك، زعما مع البنيان القديم شغل نيويورك حسن القديم الغول كاع. عزيز. وكبير. نقول لك شكون اللي شتهم زاكو صح محقورين، ماشي محقورين mais واحد ما يحبهم هنايا يعني. الاذان داخل المسجد وليس خارجه. لا، هذا تاع نيويورك. اذان. الاذان اذان داخل المسجد ماشي خارج. خويا روح حوس عليه، هذا الجامع تاع عليك. اسطوريا. انا ما اذان. نقدرش ندير جوله، سمحوا لي برك خاوتي. حبيت نسقسيكم عفسه، واحد هو يكومونتي لي بلي اكبر، شكرا، هو غريب هذا معمول، شكرا حسن. واحد هو يقول لي بلي اكبر ضد المسلمين هي تما. يا ديدين حصلتني مقبل، يا ديدين حصلتني. من شكون يا زاكو؟ من شكون؟ نقول لك انا كاش من الشعب الامريكي شكون اللي يكره ويعنصر بزاف ويضحك بزاف؟ على شكون؟ على هادوك اللي يطولوا les côtés هادوك، عرفتهم، ما نحكوش عليهم. Ah bon. هادوك vrai عايشين حياة ضنكه، اللي يفوت يضحك عليهم، راك فاهم؟ يفوت مسيحي يضحك عليهم، يفوت مسلم يضحك عليهم. تامر، اسمح لي، كلام كبير، عم يخرجوا لي واحد les vidéos، واحد السيد يتمسخر بهم وكي يجي يهضر يتمسخروا عنده بهم. خاطر. عباك شوف، طلعت خطره انا ما نعرفش جديد، ما نعرفش جديد، دخلت نقرا ومن بعد شغل كملت année préparatoire، كيما بديت في collège مع جماعة نعرفهم des Américains، وكاين واحد منهم سوداني. كانوا فايتين، لقاو هادو الجماعه، نقصوا، حبسوا بالطوموبيل وبدا يعكيو فيهم، يخلعوا، يعيطوا عليهم، يقولوا واه. الاخرين هربوا، داروا في الدورة مساكن، يخافوا، جبناء هكذا. تلقاهم يحكم في الوحدة تاعو وحاكم. تاع الكوزينة. الحقوق ربي قال لك منك. لا تجدنهم ما يحبوهمش أحرص الناس. الناس على حياة. اسمح لي، اسمح لي. ربي سبحانه اسمح لي، ما قالش تامر. على الحياة بالالف واللام، قال لك ولا تجدنهم احرص الناس على حياة، ماشي هو على الحياة. على حياة اسمها اي حياة whatever، ما تهمش كيما تكون، المهم يكون حي، ما بذل ولا. هذه فائدة مهمة بلي ربي كي قال لهم ولا تجدنهم راحت لي الايه، مانيش ضابطها على البقره. معليش. ولا معليش. تجدنهم احرص الناس على حياه، هي هكذا تسمى اي حياة زاكو، اسمح يعيشوها، لي، المهم كلامك يكون حي كبير. وخلاص. خويا. شكون هما احرصهم عيسى بن الناس؟ غربي، كي زاكو. شفتك، اقسم بالله. انا اللي دخلته الله بالسيف. مامان، الله يحفظك خويا. دوك زاكو راح نطلع génération واحدة اخرى، كيما طلعنا اسحاق والجماعه، دوك نطلعوا génération واحدة اخرى في التيك توك. خصني كان هاني معايا برك. عيسى وش اكثر منك. حب برك يعاود يرجع لي هاني. انا خصني هاني صاحبي، هاني صاحبي تاع التيك توك. هاني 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 هاني. تاكيب صاحبي تاع انستغرام، واسمه عيسى صاحبي تاع لا ماطراك، وعيسى ولا وطه الكبرى. كيفاش الحكاية تما شاكيب؟ انتيك راكو في امان ما انتيك؟ الحمد لله. كاين نوعا ما الذعر، كاين ذعر نوعا ما. ما تهدرش، ما تهدرش والله زيك. ايه، ومن بعد نهضروا، ما نهضرك واتساب خلاص، ومن بعد خويا. علاش ما يهضرش في ال live؟ انت انا اللي هو ادرى الا يهضر في ال live ولا ما لا. تهدرش في علاش؟ ال live، على بالي واش راني نقول لك. صح، هو ما قالكش انت مع شكون، قال لك est-ce que تما كيسيف اخو هو ولا لا؟ ادرى، دوك نحصلوا السيد. الله اعلم. خاوتي انا سمحوا لي نقول لكم bon gusto، ça fait plaisir كي شفناكم. بارك الله فيك العزيز. ما تاكلش هي في ال live. زاكو، ماشي الله من يحفظك الادب حبيبي. تاكل، jamais شفت واحد ياكل في ال live يا الرب. انت زاك قبل ساندويتش. زاكو يفطر في ال live، يتسحر في ال live. اسمع طاسة. انا واحد عفسه ما درتهاش في ال live برك. ياكل اللمجه في ال live، وجاي هنا يقول لي ما تاكلش في ال live. انا ناكل الشوا تاعي في ال live، الشوا. اسمع، خطره زاكو طاس قهوة حليب في ال live هكا والكسرة وتشوف طراح هكا ياكل. كسر، صح ولا صح. هي شوف، هي ماهيش من المروءه، هي ماشي من المروءات الاكل قدام الناس، من خوارم المروءه. انا العفسه اللي impossible ناكلها قدام الناس، العفسة اللي impossible ناكلها قدام الناس، نشري cornet la crème برا وناكل قد شغل. انا هذه ما نديرهاش même وحدي زاكو. انا نهبط، انا نهبط. ريقل زاكو، ريقل. خوتي. بارك. ساعة سحوركم، ساعة سحوركم. خلاص. جيتها لي تامر، جيتها لي. لا لا والله، زعما قال لي واش دار شاكيب، زعما قص عملت له، جاب الشيخ زاكو، قال لي جبت لك واحد تحبه. بعد طلعت شفته فرحت، قلت له يا الرب هذا حبيبي هذا، كنا بكري، كنت بكري. جبت لك واحد تحبه، كذبت. 2 years, bro. لا. كنت لا. حاب تكذب، كنت حاب تكون كذبه شاكيب. لا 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 والله غير على بالي. لا لا لا، غير سير بالي، parce que حنا كنا نقصروا نتبيفاو بيناتنا، راك تعرف صحاب. شاكيب حبيبي من بكري، ايوا قال لي وجبت لك واحدك، فاهم؟ شفتو زاكو. بصح يقعد انيس هو الاقدم فيكم. شكون انيس؟ انيس نحب نعيش الطفولة تاعنا قديم. ما كنتش انت شاكيب، ما كنتش في ال live ديك خطره، ما كنتش شاكيب. ملي كان يعيش في الطفولة تاعو هو يدير في les vidéos. ملي ما كنتش، ملي كان في الطفوله. خوتي صحة سحوركم، bon gusto l'équipe. عزيز، هلا في راك. صحة، السلام عليكم، صحة. مثال زعما كيفاش مثال كيما تعطاها الكبرى. اسمعني، سامي يهضر بزاف.